يا ربي، هاي شنو هذا الملل؟ لقيتها لقيتها، عندي فكرة حتطلعنا من هذا الملل القاتل. ها شنو بالله؟ راح تخترعين الصاروخ؟ اخر مرة قلت هيك خربت الغسالة. هاي شكل مرة هاي؟ لا لا، هاي المرة شي جديد، ترند عالمي اسمه ترند الكركم. ها شنو ترند الكركم؟ هذا الكركم ينحط على التمن، شبيج سمسم؟ بالضبط، بس احنا ما راح نحطه على التمن وناكله وهيك. يعني شوفي الفكرة، نجيب موبايل ونشغل الفلاش مالته ونحط عليه كاسة مي شفافة، وبعدين نضيف شوية كركم للماي، راح يصير الفلاش يعطي ألوان تجنن وتخبل مثل الإضاءة السحرية. انتي من كل عقلش تحجين؟ كركم يا مي فلاش؟ ماما راح تعصب هواي اذا شافت الكركم مالتها هيج. لا تعصب، هي اصلا ما راح تدري. ناخذ شوي من المطبخ على السريع، بس شوي شوية كركم. قومي جيبي لنا الكركم وكاسة مي شفافة من المطبخ، وانا اجيب الموبايل. امري لله، بس اذا ماما لزمتنا اني ما اعرفك. نسيت احط الكركم، وين راح؟ وين راح الكركم؟ معقولة خلص؟ لا، الاسبوع الماضي اشتريت. يلا خلي الموبايل هيك، شغلي الفلاش، خلينا نحط الكركم بالماي. wow، صدق حلو، الالوان تخبل. كركم، اصوات ضحك، كركمي، لا، سمسم! بسم الله الرحمن الرحيم، شنو هذا الأكل؟ ليش ما بيه طعم؟ والتمن أبيض كأنه مال مستشفيات. وين الكركم؟ اسأل ست الحسن والدلال، الظاهر الكركم موضة جديدة صاير، بس مو بالأكل. احنا كنا نسوي تجربة فنية بابا حبيبي، كنا نسوي تجربة فنية جديدة اسمها الترند الكركم. بابا لا تصدق بيها، شوف ايدي شلون صارت صفرة، صار لي ساعة افرك بيها وماكو فايدة. ترند شنو هذا اللي يخلي الأكل هيجي ماسخ؟ يعني تعب أمك كله راح بلاش. قومي جيبي لي جبنة وزيتون أحسن لي. سمسم، ناولين تليفوني. هلا حبيبتي خولة، شلونك يا عمري؟ ايه والله الحمد لله بخير. لا لا لا، ابد مو مشغولين، قاعدين والله تعال نتعشى. شنو تجين؟ يا هلا بيك وبجهالك، كل هلا بيكم. لا يا أمه لا، بس تحكي ويا هاي في بسكويت لولو. بابا اسكت، ماما راح تسمعك. ايه حبيبتي، جيبي لولو، مشتاقت لها والله. يلا عمري، منتظرتش، مع السلامة. هاش بيكم؟ ليش هالنظرات؟ خطية اختي مشتهية تجي تشوفنا. ما اعرف على بنتها، نسيتي آخر مرة شو سوت؟ كسرت لي النظارات مالتي ولونت الحائط بالرج مالك، وهاي مو طفلة، هاي آثار تسونامي. بابا اسمه تسونامي. يا الله ماما، والله هاي الشيطانة مو طفلة، هاي تجي تكسر الأغراض مالتي وتاخذ تليفوني، وأنا أخبي كل سناكات وتيجي تاخذها. شنو ماما؟ لا تخلينا تجي. كافي عاد، عيب هالحكي، هاي بنت خالتكم ولازم تحبوها. هسه قوموا ورتبوا الصالة قبل لا تجي الخالة. أهلا وسهلا بيك خولة، نورتي البيت والله. هلا حبيبتي، حبيبتي البيت منور بأهله. شلونكم؟ شلون الجهال؟ لولو حبيبتي، روحي العبي ويا سمسم وفروحة وميدو، روحي العبي معاهم. wow، شنو هاي؟ يا ساتر، لا تقربين عليها، والله لا أقتلك. تعالي لولو. ايه مثل ما اقول المرة الخطة اكبر، مو بس كاسة صغيرة نصبغها، راح نصبغ كل الخزان. سمسم سمسم، صوتك امي راح تسمع. لا تخافين، الخطة مدروسة، راح نصعد للسطح وندب الكركم كله بالخزان مال المي. تخيلي كل حنفيات البيت راح تصير مي اصفر. سمعتكم وراح اروح اقول للخالة. لولو حبيبتي، شوفي، احنا كنا نحكي على كرتون سبونج بوب، ما كنا نحكي عن الخزان. ايه لا كذابين، سمعتكم تقولون كركم وخزان، لا تاخذوني وياكم، لا اروح اقول لخالتي هسه. يا ويلي، هاي المصيبة شلون نخلص منها؟ خلاص خلاص، تعالي ويانا، بس بشرط تسكتين وما تحكين ولا كلمة. سمسم، متأكدة من هاي الخطة؟ أحس راح تصير كارثة. لا تخافي، راح تصير أحلى مغامرة، راح تصير أحلى مغامرة. يلا لولو، ذبي الأول شوي. صار الخزان كأنه عصير مانجا. بسم الله الرحمن الرحيم، شنو هذا؟ مي صفرة. سمسم.